معكم سيد محمد صبري في جولة أخبار نادي الزمالك ونادي الأهلي وبعض التصريحات لمنتخب مصر ونادي الزمالك ونادي الأهلي. قبل ما نبدأ الفيديو دوس على اللايك، دوس على الاشتراك، اعمل جرس التنبيهات. قبل ما نبدأ صلى على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. أول تصريح معانا من منظمة إسرائيلية بيقول لك بقى: هل كنت تعلم أن ميسي نشأ في إسرائيل؟ كما تقرأ: المنزل الذي قضى فيه ميسي طفولته كفروزاريو في شارع دولة إسرائيل. ميسي كان راح فلسطين، عمل التعبدات ديت، او في اسرائيل راح عمل اللي هو الحاجات اللي زي عندها زي الصلاة كده، بس هم عندهم في الديانة اليهودية. يعني عمل وكان بيتبرعهم، كان بيدعمهم من زمان. اصلا اكتر دولة بتدعم اسرائيل هي الارجنتين، اكتر دولة. اه وفي عندك اكتر لاعب انا بحبه في نقاد اليو اف سي وفي تاريخ اليو اف سي واكتر المقاتل الاسلامي هو مين؟ حبيب نور الدين محمدوف، مصارع العاب القتاليه. حبيب نور الدين محمدوف عبر ستوري على الانستجرام: بالامس لم يحل الاحترام الذي يستحق، خلينا نحبه. حبيب نور الدين محمدوف اقوى واحسن لعيبه في تاريخ اليو اف سي، مع الحسابين وزن الريشه وزن خفيف، وزن الريشه وزن خفيف، يعني بطل مزدوج ولا خساره. شوف بقى، لعيب تاريخه اسلامي شيشاني، لعيب داغستاني. هو اللي بعد كده اليو ديونج انتقل رسميا لفالنسيا الاسباني وقال عن مصر يعني والنادي الاهلي: لماذا ينظر الدوري المصري انه يقل من غيره؟ الامر يتعلق بفكرة منتشرة فقط. لقد شاهدنا مصر تلعب امسا في كاس العالم ورأيناك موجود لعيبة تقريبا جماعية في هذه الدوريات. عندك محمد صلاح في الدوري الانجليزي، ورموش في الدوري الانجليزي، هيثم حسن في الدوري الاسباني. مش عارف، بس راجل محترم ومسلم وملتزم، مفيش حاجة غلط يعني بيعملها عند الدوري المصري. خبر اللي بقى احترف في أوروبا مساء الوقت. مصطفى شوبير هو رابع حارس مرمى في التاريخ يتصدر ركلتي جزاء في نفس النسخة من كأس العالم. شك بص، هو عدى أبوه. شو هو كان سنة 90، هو عدى أبوه. هو صدر بين جزاء، هو رابع حارس قدام ميسي، قدام واحد، قدام إيران. الخبر اللي بعد كده، بص بقى الخبر ده على مدرب نادي الزمالك القادم: ألكسندر سانتوس رسميا يذهب إلى الكويتي. ليه؟ كان في الهلال السوداني كان داخل بجدية، والكويتي برضه داخل بجدية. العرض الأكبر راح له كان الكويتي، أكبر من عرض الهلال وهو عرض الزمالك. طب مين بقى المرشح؟ عندك نونو ألميدا. طب أكيد يعني اللي اتفرج على الفيديو إن شاء الله يعمل لايك واشتراك ويذكر التنبيه، صلى على النبي صلى الله عليه وسلم. ومين بقى مرشح مدرب مغربي كان بيدرب الأردن وتم إقالته بعد ما طلع من البطولة؟ هو جمال السلامي، مدرب عمل تاريخ في أفريقيا وليه يعني. ده كان لاعب قدامنا في كأس العرب، كان مسك علينا الكورة مش نلمس الكورة. بقى الفريق الرابع بتاعها، مش الفريق الأول، الرابع. هتقول لي مين أعلى راتب، جمال السلامي ولا نور ألميدا؟ هقول لك جمال السلامي أقل من راتب نور ألميدا، عشان نور ألميدا ما بيدربش، هو مستني حد يجيله، مش بيعرض نفسه، مستني حد يجيله، يعني فقد نفسه الأول يعني الأمل الأول. هو طبعا في واحد من الوكلاء رشح جمال السلامي وراتبه اقل من نوع الميد. بالنسبه لي، انت عايز تجيب مدرب عربي فاهم افريقيا كويس، هات جمال السلامي. وازاي كذا مره بيأجل بتاع المعسكر بتاع عشان المدرب. الخبر اللي بعد كده: ريال اوفيدو يرفض التفريط في هيثم حسن بأقل من 12 مليار يورو. يعني 12 مليار يورو ازاي؟ ده عمل مستوى اكتر من لعيبه في دول اوروبيه كبيره جدا. هيثم حسن ده بالنسبه لي انا عمل مستوى احسن من صلاح، اما خد اللعيبه يمين في الشمال وعدى أربعة لوحده، وعدى ثبت الولا وجاب بصر زيكو، عمل اسيست. ازاي بقى كده مش ده اقل حاجه فاهم انت؟ 25 مليون يورو ده اقل حاجه يدفع فيها. ولا بعد كده في صحيفه شبكه انجليزيه او صحيفه انجليزيه على الانترنت بيقول لك احضروا هيثم حسن ليفربول هيكون خليفه محمد صلاح. بالنسبه لي لو جابوه هيبقى جناح يمين جامد جدا، جامد جدا. عندك بقى على الشمال طبعا مش عارف الشمال مين، بس زي ما بالنسبة لهم لو جابوه ما بقول لك هو 12 مليون يورو، انت عرضت عليهم بس 25 مليون زي ما قلت كده، هيجيبوك. بص ده هيبوسوا رجلك. ورسميا وعاجلا عاجلا
اتحاد الكرة المصري يعلن تجديد عقد حسام حسن حتى 2030. هيلعب معانا تصفيات أفريقيا 2027 في أوغندا وتنزانيا وكينيا. أوغندا تنزانيا كينيا. أوغندا. طب تنزانيا ماشي، دولة فيها ملاعب كويسة، والزمالك لما كان بيتحشر في الملاعب في الأفريقيا اللي هي تحت اللي هي بتكون مش موجودة أصلا، ممسوحة من وش الأرض، كان بيروح تنزانيا. متعرفوش يعني. أما كينيا وأوغندا لا جديد. عايزين تحطوا السنغال، تحطوا الكاميرون، تحطوا دول اللي فيها ملاعب كويسة، ده ملاعب معفنة خالص. وتصفيات أفريقيا 2028 أفريقيا 2028 برضه، البطولة العربية قطر 2029، تصفيات كأس العالم 2030، كأس العالم في المغرب وإسبانيا والبرتغال. يعني هيقعد 4 سنين بس يا جدعان له حاجة. آخر واحد جدد 4 سنين من 2000، من 2026، مش 4 سنين يعني من السنة لغاية 2026 اللي هو السنة دي، كان روي فيتوريا. كان عامل مستوى حلو في التصفيات. أول لما جدد في أفريقيا اللي بعدها على طول، اللي بعد ما جدد طلع من الكونغو بفضيحة، وتعادلنا 3 ماتشات وصعدنا بالعافية. منتخب مصر يصعد في التصنيف العالمي. مصر تتفوق على ألمانيا وهولندا والسنغال. يسعى المركز ال15 في ترتيب منتخبات كأس العالم. هولندا 17، ألمانيا 18، السنغال 31، مصر 15. خدت مركز كبير جدا الصراحة. زي هولندا وألمانيا، ده أحسن منهم بالنسبة لي يعني. خلي ان الفيفا تعلن عدد مشاهدات مباراة مصر والأرجنتين وصلت 800 مليون مشاهدة. كان أعلى مباراة في دور المجموعات، كان مصر كان 110 مشاهدة، هي وإيران. يورجن كلاسيمين. مصر سوف تتطور وتصبح من القوة العظمى. منتخب مصر استمر بعد 15 عام أو 20 عام ينتمي المركز العشرة الأول العالمية. والكلام ده صح لغاية ال15. ويعتبر يعني فاهم انت، احنا كنا داخلين كأس العالم دول فكرنا هنطلع من دور المجموعات. عملنا مستوى جامد قدام بلجيكا، نيوزيلندا، ايران، وقدام استراليا والارجنتين كمان، بس الظلم التحكيمي. لجنة الحكام فتح على استمرار الحكم الفرنسي في كأس العالم، تقرر استبعاد 12 حكم من المونديال في بعد مباراة الدور ال16. طب ليه ده اوسكار عامل الفضيحة يا جدع. احنا كنا محمد صلاح هو عشان يخبيها مع وشه. يعني طبعا اخطاء نص لعيبة المنتخب مضروبة في لاعبين يعني. كوالينا اللي هو الحكم اللي كان على لبس 2006 افضل حكم في التاريخ الايطالي، قال لك الحكم ده كان فيها طردين لمنتخب الارجنتين، يعني بدون طردين. الخبر اللي بعد كده، اتحاد الكرة يدرس مضاعفات راتب حسام حسن بنسبة 2%، يصل إلى 2 مليون جنيه شهريا. سيضم العقد الجديد بندا يقضي بفسخ التحقيق على عدم التأهل إلى كأس الأمم الأفريقية أو كأس العالم. كما يشترط اتحاد الكورة وصول منتخب مصر إلى مربع الذهبي في كأس الأمم الأفريقية كحد أدنى. 2 مليون جنيه يستحقوا أكتر من كده، يستحق 5 مليون جنيه. انتر فيتوريا كان بياخد 100,000 يورو، يعني يعني ما يقارب 5 مليون 6 مليون جنيه. هو أحسن من يورو فيتوريا. هو اكتر من 60% في التصفيات كان ري فيتوريا اللي كان منجز فيها وعامل فيها اداء كويس جدا. بس طب حسام حسن هو اللي جه خد يعني عمل في على الجاهز. جه كاس العالم وعمل حاجه، فوق افريقيا وعمل حاجه، بس بالنسبه له هو اتطور بعد كاس افريقيا، غير اسلوبه التكتيك، غير اسلوبه خالص. اللاعب جونيور دياباتي صراع بين الاهلي وفالنسيا وبتروجيت على ضم الموهبه وايفون. اول حاجه معلش، هو هو إيه بتروجيت ده بيعمل هنا يعني. هو بتروجيت بيعمل هنا. انت عندك فالنسيا والاهلي، ابقى زي اللاعب بالنسبه له فالنسيا افضل درجه بتاع الاسباني، بس مش هيتقرب الدوري المصري تنافسيا وقوه وراتب، مش هيتقرب الدوري المصري. لا ياخد راتب اعلى، ماشي يروح افريقيا. النادي الاهلي اعظم النادي في العالم، هو الزمالك. قبل ما نخش الخبر اللي بعد كده، دوس لايك، عمل اشتراك لو عجبتك القناه، خش كده قلب في القناه، دوس لايك على الفيديوهات اللي هتعجبك، والاخبار فيها اخبار حصريه فات. دوس على الاشتراك مجاني، ودوس على اللايك برضه، لايك مجاني، وجرس التنبيهات، وامسك الرابط وانشر الفيديو. صحيح، عايز اقول لكم اشكر المتابعين جدا جدا جدا. وكان في دعم كبير جدا. الفيديو اللي فات جبنا 130 مشاهده، اللي قبله كان 521 مشاهده.
احنا شايف لا يا جدعان احنا ما نتحركش عن 52 مشترك، ما تخلوها 55 مشترك او 60، يعني 512 ولا حد اشتراك غير واحد اللي هو 256 وقال لنا كمان، وقال لي من 52. فيا ريت يعني اللي يخش يعمل اشتراك، اللي عجبه الفيديو يعمل لايك، واللي عجبته القناه يعمل اشتراك. هو اللي بعد صلى على النبي صلى الله عليه وسلم. حسام حسن يفكر في ضم عمر عبد المجيد 21 عام مقابل منتخب في تصفيات أفريقيا المقبلة. لاعب يلعب في نادي هامبورغ الألماني في مركز خط وسط المهاجم. طبعا اللعيبة، ما انت جبت هيثم حسن، ليه ما تجيبش واحد زي عمر عبد المجيد؟ ليه؟ انت جبت واحد زي هيثم حسن ونجح، وهتجيب واحد زي عمر عبد المجيد خط وسط ألماني، يبقى عندك خط وسط هامبورج الالماني، يبقى عندك مثلا صانع لاعب انت عندك هنا مشكله في صناع اللعب، انت يكون عندك مثلا مركز في خط الوسط مركز 6 امام عطيه سوبر، امام عاشور مركز 8 يكون شاء الله احترف، مركز 8 مركز 10 عمر عبد المجيد بيقول لك مهاري جدا، لاعب كويس جدا. خبر دلوقتي الاهلي سيواجه جيرونا واسبانيول في اسبانيا خلال الفتره اللي المقبله. نعم رسميا الاهلي حدد موعد اول قدام ان شاء الله في الجمهوريه القادمه. الاهلي هيلعب 9 وديات في اسبانيا، 9 وديات. اتحاد الكره المصري ياخد خبر بعد كده، يعني الاتحاد المصري لكرة القدم يخاطب الكاف إذا تابع الأندية المشاركة في بطولة أفريقيا. كتب النادي الأهلي طلب من الكاف اتحاد الكرة المصرية اللي هو يزوده في الأندية اللي في الدوري المصري. ليه؟ أنت عندك الزمالك والأهلي وبيراميدز والسيراميكا فرقة قوية فلها الأحقية، وزد كمان ينفع 5 أندية عادي، ده أقل أكتر حاجة. مصدر إخبار بعد كده، مصدر من الأهلي يكشف في جولة في الجول لو في الجول حدث التفاوض مع الجزائري بقرار حسين عمود. طبعا في لاعب جزائري لسه متعلنش على اسمه ولا في صورة أصلا ليه، ده خبر كده مكتوب، بيلعب في دينامو زغرب الكرواتي. كومو بالنسبة لنا إضافة كبيرة جدا النادي الأهلي عايز يدور على خط هجومه الفترة الجاية، وده بيلعب مهم. وأخيرا ده من سنتين كان بيقول كده قبل ما يجي جون إدوارد. خبر رسميا عاجلا، نادي الزمالك كان إطلاق شهود الكرة لكرة القدم، شركة الكورة لكرة القدم، فحط لك اشتراك يا ريت يعني. ده طبعا اللي بقول لك في رجال أعمال هيضخ فيها أكتر من 2 مليار جنيه. تعرف يعني إيه؟ يعني تحل كل أزمتك المالية. الخبر اللي بعد كده، في الجول يكشف الاسم الأقرب للتواجد من مجلس إدارة الزمالك في شركة الكورة. مش لازم لسه ما اتعلنش طبعا في الجول، في موقع في الجول على فيسبوك لسه طبعا ما اتعلنش، بس أنا بقول لك أهو نادي المرشح هو سماح ساويرس وأيمن ممدوح عباس ابن نجل ممدوح عباس. رسميا احمد حمدي يتم اتفاقه الانتقال للاتحاد الاسكندري في صفقة انتقال حر. احمد حمدي وكابتن ماجد نجوم. اول موسم لما كان مع جوزيه جوميز كان عامل اداء جامد جدا، هو وعبد الله السعيد وراسل ماهر نبيل عماد دونجا وترافيس موتيبا، والله اللعيب ده جامد مش عارف مثال اصلا. فبالنسبه لي احمد حمدي كان جامد جدا، بس لما جاله الاصابه الصليبي قعد اكتر من 7 شهور بيتعالج منها، وده طبعا يعني قعد اكتر من سنه. فيبقى يوفقه طبعا في القرار، يبقى يوفقه طبعا في اللقاء. رسميا الزمالك يعلن مذكرة تفاهم مع اتحاد الشركات المقاولات الكبرى لإنشاء فرع النادي الجديد في أكتوبر ومنطقة استثمارية خاصة بالمشروع. طبعا إن شاء الله بعد 10 أيام أو بعد كام يوم بالظبط بكتير أوي أسبوع هتلاقي الناس بدأ العمل وبدأ الحفر في أرض أكتوبر الجديدة. الخبر اللي بعد كده، وقبل ما ننتهي الخبر الجديد دوس اللايك ودوس الاشتراك وانسخ الرابط وانشر الفيديو. الخبر اللي بعد الأهلي يخوض معسكر الإعداد للموسم الجديد في أسبانيا، أنا قلت لك أهو بين يومي 31 يوليو و 12 أغسطس. أنت نادي الزمالك كان عالم في أول إن شاء الله يعني في أول يوليو، كان عايز في أول شهر يوليو هو دوت كان عايز يعمل معسكر حلو، ما جابش مع المدرب. 5/7 يوم 5 ما جابش مدرب، يوم 7 ما جابش مدرب، يوم 10 اللي هو النهارده ما جابش مدرب. قعد بقى يقولوا قال لك عشان ادوار قال كده، قال سيبولي بالظبط 10 ايام وانا اخلص كل حاجه مع المدرب الجديد. هو 2 مرشحين، نونو الميدا وجمال السلامي، بس جون ادوارد عايز جمال السلامي عشان مغربي وفاهم
فاهم قارة افريقيا كويس جدا جدا جدا. ليه جمال السلام مدرب قوي جدا وتكتيكية. بص ده كمان مدرب بيعملش مشاكل. انت ادوارد عايز يجيب مدرب يكون يعرف يوفر له من من 6 شهور لسنة. لو فاهم انت، لو عقده اصلا عقده سنتين، عقده موسمين قصدي. فبالنسبة لي انت اختار انت، اكتب في التعليقات تختار مين قبل ما تطلع من الفيديو. حط دوس على اللايك، الاشتراك مهم جدا عشان تنتشر القناة ونتشهر ان شاء الله في المستقبل. وان شاء الله عايزين كده بشوية تمارين نوصل 105 مشترك. فاللي بيتفرج عليا دلوقتي يدوس على الاشتراك ويعمل لايك ويمسك الرابط وينشر الفيديو. هيلاقي جروب فيديو مهم جدا واخبار حصرية. وكمان دوس على جرس التنبيهات عشان كل جديد يجيلك. وقول رأيك، تختار جمال السلامي ولا نوع الميدا. وقبل ما تطلع من الفيديو صلي على النبي صلى الله عليه وسلم وسلام.